مرحبا أصدقائي وصديقاتي في الجزء الخامس من موضوع التنشئة والنوع الاجتماعي. نبقاو دائما في إطار مفهوم النوع الاجتماعي، وهنا غنناقشوا واحد الموضوع على أي أساس كنحددوا الأنوثة والرجولة وكيفاش كيتبنى كل صفة من هاد الصفات. التصورات الاجتماعية كنشوفوا باللي الأنثى كترتبط بالحياة، باللطف وبالولادة، يعني المرأة اللي كتولد هي المطلوبة. وحتى بعض المرات المرأة مني ما كتكونش كتولد فالراجل عنده الحق يطلقها ويتزوج من مرة أخرى. من هاد الشي كامل كنستنتجو بلي تعريف الأنوثة كيرتكز على الجسد، على المرجعية البيولوجية. أما الرجولة فكتحدد بمعايير أخرى: إنفاق، معيار اقتصادي، القوة والسلطة. وهاد المرجعية ماشي بيولوجية بل ثقافية. هاد المعايير كتخلي الراجل يقدر يتبدل ويتطور، حيت الرجولة ديالو مرتبطة بالثقافة والثقافة قابلة للتغيير. أما المرأة فكتحدد بمعيار بيولوجي، يعني شي حاجة ثابتة ما كتبدلش، وهنا ما يمكنش نقارنو بيناتهم. كنسقطو على المرأة أحكام جاهزة ما عندها حتى اختيار فيها وما تقدرش تطورها أو تبدلها. كنربطو الراجل بالثقافة والتغيير، كنعطيو فرصة يطور راسو. أما المرأة فهاد الأبواب يا إما مسدودين يا إما ما كاينينش أصلا. مطلقة مثلا كتخرج من زمرة النساء المطلوبات. هادشي كامل كيبين باللي كاين تمييز وتهميش، وكيعطي صورة الضعف للمرأة، والضعف كيولد الاستسلام حيت ما عندهاش الوسائل باش تواجه هاد الواقع. واللي كيتقسى كيولي ضعيف وكيصعب عليه يطالب بحقوقه، كيولي عرضة للاستغلال سواء في العائلة أو في المجتمع، وهذا الشيء ضد العدالة. علاش غير الراجل اللي كيكون عنده استحقاقات والمرأة غير بجنسها كتفقد الحقوق؟ الاستحقاق كيتبنى على الجنس، وإذا كان الجنس أنثى كل شيء يتمحور حول الجسد. السؤال هنا هو كيفاش تعامل المجتمع مع الجسد الأنثوي. يكفي تكوني أنثى باش تبعدي على الحياة العامة اللي هي الخدمة، الخروج والإنتاج. كيسولوش المرأة على مستواها المعرفي، ولكن كيسولو واش زوينة. والبنت الذكية كيخافوا منها وكيشددوا عليها، وحتى هي كتخاف تبين ذكائها، حيت في التراث الثقافي ذكاء المرأة كيتسمى مكر ولا كيد. والكيد هو ذكاء كيضر الراجل حسب الفكرة المغلوطة على حواء. حتى واحد ما كيسول واش العروسة ذكية، السؤال هو واش زوينة. ودابا تزاد سؤال آخر: واش خدامة. وكل ما كانت بليدة، عفوا على هذا المصطلح، كيعتبروها أحسن للراجل. يعني النظرة مبنية على احتقار المرأة، حيت ما قادراش تواجه بذكائها، كتلبس قناع الكيد وكيولي في مخيال جماعي فانتازم. كيد النساء ممكن تراجعوا هنا الكتاب ديال سيكولوجية الإنسان المقهور لمصطفى حجازي. وكل ما تعودنا على نفس الفكرة كترسخ وكتقول بالوعي ديالنا. عقل المرأة ما كيتعبرش عليه بحرية، وكيبان نوع من الصراع: الشعوذة، الغموض، الاحتواء، إخفاء. والمجتمع شجع هاد الشي حتى سمى الالتواء دلال وولات ميوعة. ما كتسمحش المرأة تبين ذكائها إلا مرتبط بجسدها. فين هو الحد الفاصل بين الدلال والميوعة؟ ممكن ترجعوا قصة شهرزاد في ألف ليلة وليلة، كيفاش كانت كتستعمل الالتواء بس تستقطب الآخر. المرأة المطلقة في المجتمع كتعتبر غير صالحة. إلا طلق الرجل المرأة، العيب خاصو يكون فيها هي، واللي كتخاف من الطلاق هي المرأة وعائلتها. ما بغيناش المرأة الذكية، ولكن مني تدخل للدار كنطلبوا منها تكون ذكية بمعنى صبورة باش تحافظ على بيتها. وكل ما كان راجل فاشل وصبرت المرأة ودبرت الدار، كتولي عندها قيمة عند عائلة الزوج. وهذه شكل من السكيزوفرينيا الاجتماعية. أغلب المجالات اللي كتخدم فيها المرأة هي الاستقبال، خاصة تكون زوينة، لابسة مزيان،
الضحكة في وجهها وتكون ساكتة، ما خاصهاش تبين ذكائها. عبر التاريخ الجسد كان هو المعيار الأساسي لتقييم المرأة رغم أنها إنسان كامل. الجسد كيتبلى مع الوقت، يعني صلاحية المرأة كتسالي مع شبابها، بينما العقل كينمو مع الزمن. الراجل كل ما كبر كيزيدو شأنه، المرأة العكس، وهذا الشي ظلم. الجسد ولا بحال سجن للمرأة، محصور في عوالم ضيقة، أسرة، الأقارب، الجيران، وكل ما كبرت كتعلق أكثر بالدار. أما الرجل كل ما كبر كيبتعد على الدار. بالنسبة للمرأة الجسد عورة وشي حاجة خاصة تغطى. تعرية الجسد قلة حياء وتغطيته حياء. الخجل هو واحد الحالة نفسية فيها اضطراب بحال التلعثم وفقدان الوضوح الفكري، ولكن كنطلبوا من المرأة تكون خجولة، كنسميوه حياء. هاد التربية كتفقدها الثقة في نفسها. كيفاش البنت كتربى هكذا غادي تعبر في القسم، كيفاش غادي تعارض، ومنين غادي تجيب أفكار مخالفة. الجسد كيولي محرم على الآخرين. المرأة ما كتكونش مرتاحة إلا في الحمام، مكان الوحيد اللي ممكن المرأة تاخد فيه راحتها، وقت الوحيد اللي كتدبر فيه راسها على راحتها. وحتى هادشي بزاف منه تجمل من أجل الرجل، وهنا كتضيع فرصة المرأة أنها تحقق طموحاتها وكتخلى على أهدافها. وهاد الممارسات كتفقدها الثقة في نفسها، وكم من مرأة مستواها أعلى من الرجل. اليوم الاعتداءات الجنسية ولات معلنة في الإعلام، ولكن حتى الذكور تعرضوا للاعتداءات وما كانش كيتعرف عليهم. إذن علاش التركيز غير على جسد المرأة؟ لأن بجوج خاصهم يحافظوا على أجسادهم، وما كايناش إحصائية كتقول بلي النساء أكثر عرضة من الرجال. كاين استغلال الأطفال في الكنائس، وبعض الفقهاء ومدربي الرياضة كاينين ضحايا رجال، ولكن علاش ما كنهضروش عليهم؟ هادشي أثر سلبا على نظرة المرأة لراسها. ولات البنت ما بغاش تكمل قرايتها حيت مقتنعة باللي الدراسة ما غاديش تنفعها، وكتقلب على راجل غني باش يتكفل بيها. وطموحها كيولي مرتبط بالجسد بحال السلعة، كلما كانت زوينة كلما غلات. وجود المرأة تاريخيا ارتبط بالجسد في كل المجتمعات. الفوارق السوسيولوجية هي اللي كتحدد البناء النفسي والاجتماعي ديال الأفراد، ماشي البيولوجية. حتى في الأحياء الهامشية المستوى التعليمي ضعيف بسبب الوسط، ماشي بسبب الجنس. الرجولة كتحدد بخصائص ثقافية، والأنوثة بخصائص بيولوجية. ورغم الانتقادات الحركات النسائية ما نسوش باللي لعبات دور مهم في تحرير المرأة والتأسيس للمقاربة الجندرية. ففي منتصف القرن العشرين كانت المطالب هي الحرية، العدالة والمساواة. وفي 1918 بدات المرأة كتاخد حق التصويت في إنجلترا. وفي بعض الديانات قديما ما كانوش كيعاملوا المرأة كإنسان كامل. في السبعينات ظهرت مفاهيم وتشريعات دولية حول حقوق الإنسان. في 1948 الإعلان العالمي لحقوق الإنسان انتقل النقاش من الأنثى للحديث عن الظروف والتنشئة الاجتماعية. المشكل كان في القوانين اللي خاصها تبدل. ظهرت واحد المفاهيم جديدة بحال الجنوسة، الهوية، تمكين المرأة، الهيمنة الذكورية، تأنيث الفقر، سيكولوجية المرأة والأمومة. أدوار النوعية اللي تعطات للمرأة خاصة تنتهي، ولات قطاعات كتسمى أنثوية بحال التعليم والتمريض. الاستيلاب الاقتصادي حتى هو بان في الموضة، طب النساء، التجميل، الولادة ولات قطاع اقتصادي مربح. استيلاب يعني الإنسان كيظلم راسو براسو. طب النساء ما خاصوش يكون معزول حيت ما كاينش مرض للنساء ومرض للرجال بشكل مطلق، ولكن التركيز كيبقى على جسد المرأة، الشفط، تكبير الشفاه، عملية تجميل. وحتى الولادة كانت طبيعية، دابا ولات بزاف قيصرية. وهنا كيتدخل العامل الاقتصادي، وهنا كيبان لينا أثر الاستيلاب كيفاش كيبان في المجتمع.